الشارع وندخل. خذ خذ لم يتأخركم. اشتري رقم مرة. صغيرة صغيرة. منى هذا حروفات. اطلع لك واحد. الو ليش تفتح؟ يا اخي ليش تفتح؟ سهل. صفقوا له. صفقوا له. استاذ تضربنا. يلا يلا ودي اعمله الحين. هذا ده هي تطالب بذكي كل شيء. هي قس لا خلاص. ألف قرأوا ما وديك تحلى في قلوب. يقرأوا هي ألف شيء هي طلع سلام. يا متى لكم هي متى يقول لي هنا بتاع النشاء دنش ألف أرنب يقزع باء نقطة بطة طلع النقطة فوق الشنطة. فوق كبيرة فوق الساعة. خيبة أنت خيبة أنت احنا ما تاكلها شيء بتاكلها. ايوه استاذ انت الاثنين. هي بدي اقول لكم بعدين بالراحه. تعالى هو بابا جاب لي بالون يا عيني احمر اللون يا عيني صوت يقطع اللحمه. يلا تفقوا
50 ب50 تمام. لا خدوه تمام. عبد الرجال أعلى صبغات شوف قيمكم مرة. يا عيالي اشتغلوا وكالة طرق ينسبق شيء